أهلا بكم. يتفاعل البعض بشكل واسع مع كلام مضحك ونكت عن رأس السنة الجديدة وأمنيات العام الجديد، وقد أرسلنا أجمل نكت عن رأس السنة الجديدة وبعض الأمنيات الطريفة التي يتبادلها الكثير من الناس. من الجميل أن ترسم الابتسامة على وجوه من حولك عند مشاركتهم أقوى كلام مضحك عن السنة الميلادية الجديدة، وتعتبر النكت والعبارات المضحكة من أبرز ما يتم تداوله في كل المناسبات، وهذه إطلالة شيقة منها تسعد القلب. هيا بنا. أي أحد عنده أمنية بليلة رأس السنة يكتبها لي على العام، لا يخجل، وإن شاء الله أقدر أحققها له، حتى لو أضطر إني أجيب دراجتي الخاصة وأخذ لفة على البحر، الله يقدرني على فعل الخير. بصراحة كده عاوزة أخرج مع حد ليلة رأس السنة، بس أنا ولا عندي حد ولا سبت ولا اثنين. ما في حاجة ستتغير في السنة الجديدة، لأن المشكلة مش في رأس السنة، المشكلة في رأسك أنت. ما أحب حد يقول لي في رأس السنة الجديدة سامحوني. يا أخي سامحناك السنة اللي فاتت وما نفع فيك والله. ما ودي تدخل السنة الجديدة وبيني وبين أي أحد زعل. تفضلوا باحترام، تأسفوا لي. أتمنى أي أحد زعلته السنة دي ما يتعامل معي السنة الجديدة، عشان ما أزعله تاني وثالث ورابع. أنا الشخص الغلط لحد يختارني في السنة الجديدة ويظل معي. بمناسبة رأس السنة الجديدة لا تضحكون كتير لأني أسنانها مسوسة، ابتسموا قبل ما تتساقط أسنانكم. المتفائل في العام الجديد إما سكران أو مجنون أو عيش قصة حب جديدة. أحس خلاص انتهت سنة استقبال الناس بحياتي وبدأت سنة الحذف من حياتي. أتوقع ببداية السنة الجديدة ما راح يبقى غير الوالدة، الله يحفظها. إن الصحية أول يوم في السنة الجديدة، منهم المتفائل ومنهم المحبط، بس أنا صحية عشان جوعانة. عندي إحساس قوي إن العام الجديد عنده شيء مهم، بس ما هو عارف كيف يفتح الموضوع. متفائل بسنة جديدة تكون أجمل، ولما تجي أتفائل بالسنة الثانية، ولما الثانية أتفائل بالسنة اللي بعدها، لحد ما خلص عمري وأنا أتفائل بس. هل لازم أنتظر نهاية السنة عشان أطوي أيامها بأصحابها، ولا نبدأ التصفية من الحين وخلاص؟ أمنيتي بالسنة الجديدة أسوي كيكة وتزبط معي مثل بنات خلق الله. بمناسبة إنه رأس السنة، ابتسم وبطل نكد، بكرة تموت وتريحنا منك. المتشائم هو اللي يشوف الحياة كلها مشاكل، أما المتفائل هو اللي يطيح فيها. المشاعر قوية وسريعة بنهاية السنة، وكل واحد يتحمل نتائج زرعه. ما أدري متى أحقق أمنيتي وأصير أنام بعد العشاء وأصحى في الصباح